مرحبا أصدقائي الكرام، وتحية حب وسلام إليكم جميعا. أهلا وسهلا بكم إلى حلقة جديدة ضمن حلقات برنامج وثائقيات غامضة. سنتحدث في هذه الحلقة عن الإسكندر المقدوني أو الإسكندر الكبير، وكيف دفعته رغبته الشديدة في احتلال شبه الجزيرة العربية، وبالأخص أرض العربية السعيدة كما كان يطلق على اليمن قديما، ومحاولته السيطرة على بحارها وأهم المضائق البحرية. ولماذا وكيف بدأت تلك الحملة؟ هل تعلمون يا أصدقاء أن الملك اليوناني الإسكندر المقدوني مؤسس الحضارة المقدونية في القرن الثالث قبل الميلاد، وأحد أعظم ملوك الأرض، احتل مساحات واسعة من الأرض، بل استطاع القضاء على الإمبراطورية الفارسية، والتي كانت آنذاك تمثل القوة العظمى والأولى في العالم، وكانت مساحتها تبلغ أكثر من 10 أضعاف المملكة المقدونية. ولكن الإسكندر المقدوني عندما زحف بجيشه نحو إمبراطورية فارس ظل قرابة 8 سنوات وهو يطوف بجيشه في عملية تمشيط للإمبراطورية حتى احتل كل شبر فيها. وقد سمى بعض المدن باسمه، ولا تزال محافظة على الاسم حتى اليوم، كمدينة الإسكندرية في مصر. المدهش حقا أنه يقال أن هناك أكثر من 40 مدينة حول العالم تحمل نفس الاسم. ولكن هذا ليس موضوعنا الآن، وسنتحدث اليوم عن حلم الإسكندر في احتلال شبه الجزيرة العربية، وبالتحديد أرض السعيدة. هذا الملك كان أكثر تركيزه على البحار والمحيطات والمضائق البحرية، ولا شك أن البحر الأحمر أو بحر حمير كما كان يسمى في عصره كان من أهم البحار التي يتمنى أن يسيطر عليها حتى يتمكن بعد ذلك من السيطرة على التجارة البحرية العالمية. هذا الملك أصدقائي حقق كل أحلامه إلا حلما واحدا فقط، مات دون أن يحققه. الأصح أنه مات وهو يحاول جاهدا تحقيق حلمه، أو ربما مات قهرا لعدم تحقيقه لهذا الحلم. كان هذا الحلم والهدف الذي سعى إليه الإسكندر المقدوني هو احتلال اليمن والسيطرة على بحر حمير، أو ما يسمى اليوم البحر الأحمر وباب المندب. لم يكن الإسكندر المقدوني يعرف المستحيل، كان يظن أنه بمقدوره أن يفعل كل شيء، وأنه سيحكم الأرض بأسرها. ولكنه بعد فشله في احتلال اليمن وبحارها وهزيمة الحميريين له، عرف أنه بشر عادي، وأن الممكن قد يكون مستحيلا في بعض الأحيان. فلماذا كان مصرا على احتلال اليمن وبحارها؟ وما هي الأسباب التي أدت إلى فشل خطته في احتلالها؟ وهو ما جعله يصاب باضطراب عصبي حاد أدى إلى وفاته. خلف الإسكندر والده فيليب الثاني على عرش البلاد سنة 336 قبل الميلاد، وهو في 20 من عمره، رجل ذكي وشجاع، وقد تتلمذ على يد الفيلسوف أرسطو بعد أن اغتيل والده على يد قائد حرسه الشخصي في حفل زفاف ابنته كليوباترا. ورث الإسكندر من أبيه مملكة متينة الأساس وجيشا قويا ذا جنود مخضرمة، وقد منح حق قيادة جيوش بلاد اليونان كلها عدا إسبارتا، فاستغل ذلك ليحقق أهداف أبيه التوسعية. وانطلق في عام 334 قبل الميلاد بعد 2 تحديدا من توليه الحكم في حملة على بلاد فارس، فتمكن من دحر الفرس وطردهم خارج آسيا الصغرى، ثم شرع في انتزاع ممالكهم الواحدة تلو الأخرى في سلسلة من الحملات العسكرية التي دامت قرابة 8 سنوات. تمكن الإسكندر خلالها من كسر الجيش الفارسي وتحطيم القوة العسكرية للإمبراطورية الفارسية الأخمينية في عدة وقعات حاسمة، أبرزها معركتي إيسوس وجاوجوميلا. سيطر الإسكندر المقدوني على بلاد الشام بعد حروب طاحنة خاضها مع العرب، كاد أن يفقد روحه في إحداها، وهي معركته مع العرب في مدينة غزة وسيناء. سأسرد لكم في حلقة قادمة تفاصيل هذه المعركة إن شاء الله. تكرم بالاشتراك معي يا صديقي وفعل جرس الإشعارات. مدينة غزة قاومت الإسكندر وجيوشه الجرارة لشهور طويلة، انتهت باحتلال غزة وسيناء. وكان أهل غزة وسيناء من العرب يتبعون مملكة حمير اليمنية مباشرة. ليتوجه الإسكندر وجيوشه بعد ذلك نحو مصر ليتسلم مقاليد الحكم فيها ويؤسس مدينة باسمه، ولا زال الاسم ساريا إلى يومنا هذا، الإسكندرية. وبهذا يسيطر على منطقة عربية مهمة مطلة على البحر الأحمر الذي كان مهما جدا بالنسبة له. بعد أن سيطر الإسكندر المقدوني على الشام ومصر، كان أمام خيارين: إما أن يتوجه نحو الجزيرة العربية واليمن وبحارها على وجه الخصوص، وهو أقصى ما كان يتمناه، كما أخبر آريان وغيره من فلاسفة اليونان والرومان وأهل الجغرافيا، وإما أن يتوجه إلى بلاد فارس لاستكمال مهمة تحقيق حلمه، أن يقضي على دولة الفرس في عقر دارها.
فاختار التوجه إلى بلاد فارس ومن بعدها إلى الهند، وترك اليمن ومملكة حمير إلى نهاية المطاف. أتدرون لماذا اختار خوض الحروب البعيدة وترك الجزيرة العربية التي كانت الأقرب منه؟ لأنه كان يعلم جيدا أن احتلال الهند أسهل بكثير من احتلال اليمن، وإسقاط دولة الفرس أهون عنده من إسقاط مملكة حمير، وسترون ذلك بعد قليل. ترك الإسكندر الأكبر احتلال الجزيرة العربية إلى آخر المطاف حتى يسيطر على رقعة كبيرة من قارة آسيا ويصبح أقوى، وبعدها يحتل اليمن بسهولة. فما الذي حصل؟ تمكن الإسكندر في نهاية المطاف من الإطاحة بالشاه الفارسي دار الثالث، وفتح كامل أراضي إمبراطوريته. وعند هذه النقطة كانت الأراضي الخاضعة له قد امتدت من البحر الأدرياتيكي غربا إلى نهر السند شرقا. أقدم بعدها على غزو الهند سنة 326 قبل الميلاد في محاولة لاكتشاف الطريق إلى المحيط. فما الذي حصل بعد رجوعه من الهند؟ بعد كل هذه الفتوحات والانتصارات التي حققها، أراد الإسكندر الكبير كما يسميه المؤرخون أن يتوج نجاحاته باحتلال العربية السعيدة وهزيمة مملكة حمير. وفي هذه المنطقة بالذات ينتهي الإقدام والشجاعة التي كان يوصف بها الإسكندر. ففي مهد العرب وأرض سبأ وقلعة حمير تنتهي شجاعة الغزاة وإقدامهم مهما بلغت، والإسكندر كان يعلم هذا جيدا. وقد ذكر الفيلسوف الروماني أريان أو أريانوس أسبابا جعلت الإسكندر الأكبر يصر على احتلال الجزيرة العربية وخصوصا اليمن وبحارها. من هذه الأسباب أن الإسكندر بعد تأسيسه للإمبراطورية المقدونية جاءته الرسل من جميع ملوك الأرض لتهنئته، إلا ملك حمير فلم يرسل أي رسالة للتهنئة. فاغتاظ الإسكندر لهذا الأمر وعزم على احتلال اليمن والجزيرة العربية. وذكر الفيلسوف الروماني أريانوس سببا آخر رجحه عالم التاريخ الدكتور العراقي جواد علي، وهو أن السبب فيما عزم عليه الإسكندر أنه سمع ببخور بلاد العرب وطيبها وحاصلاتها الثمينة، وبسعة سواحلها التي لا تقل مساحتها كثيرا عن سواحل الهند، وبالجزر الكثيرة المحيطة بها، وبالمرافئ الكثيرة التي يستطيع أسطوله أن يرسو فيها، وبناء مدن يمكن أن تكون من المدن الغنية. وسمع بأشياء أخرى كثيرة، فهاجت في نفسه هذه الأخبار الشوق إلى الاستيلاء عليها. فبعد سيطرته على أكثر أراضي قارة أوروبا وأرض مصر وبلاد الشام والعراق وبلاد فارس والهند، لا بد أن يسيطر على المنافذ البحرية بين الشرق والغرب ليؤمن سير البضائع النفيسة من الهند إلى مصر، ومنها إلى أوروبا في سائر مملكته. ووصول السفن التجارية من الهند إلى الإسكندرية عاصمة الإسكندر في الشرق الأوسط لا بد من مرورها من بحار مملكة حمير التي تسمى اليوم البحر العربي والبحر الأحمر. إذن احتلال اليمن أهم شيء بالنسبة للإسكندر في هذه المرحلة، وإلا فما الفائدة من السيطرة على بلاد المشرق والمغرب وملوك حمير الذين يأخذون كل سفينة غصبا في باب المندب مجمع البحرين؟ سأضع لكم حلقة تتحدث عن هذا الموضوع أيضا، والتي بحسب الدراسات وعلماء التاريخ أثبتت أن مجمع البحرين الذي ذكر في سورة الكهف هو باب المندب. وبهذا الشكل فكر الإسكندر الأكبر وأخذ يعد العدة لاحتلال أرض حمير وبحارها. اسمعوا ما الذي قام به لنجاح هذه الخطة. قام أولا بإرسال جواسيس ليأتوا له بتقارير عن وضع الجزيرة العربية وعن حال سكانها وعلاقتهم ببعضهم البعض وبطبيعة الأرض، حتى يكون جيشه على علم بكل شيء أثناء دخولهم. لكن الجواسيس والمخبرون عادوا إلى الإسكندر بنتائج صادمة، كما أخبر بذلك المؤرخون اليونان. أخبروه بأنه من المستحيل احتلال أرض حمير برا، وإذا أصر على ذلك فستكون الجزيرة العربية مقبرة له ولإمبراطوريته. فماذا فعل الإسكندر المقدوني بعد ذلك، وهو القائد الذي أخضع أوروبا وأفريقيا وآسيا؟ حسنا، سأخبركم. مشروع الإسكندر المقدوني سينتقل إلى البحر. بعد أن استيأس من احتلال جزيرة العرب ومملكة حمير عن طريق البر، أرسل الإسكندر المقدوني بعثات لتتسقط له الأخبار اللازمة لإرسال أسطول بحري كبير يستولي على سواحل الجزيرة، يتجه بداية من الخليج العربي ثم إلى البحر العربي مرورا بباب المندب، ثم يدخل البحر الأحمر إلى أن يصل إلى خليج العقبة حتى ينفذ أسطوله إلى سواحل مصر. وقد هيأ الأسطول وجاء بأخشاب السفن من فينيقيا، واتخذ من جزيرة قبرص قاعدة للإشراف على تنفيذ هذه الخطة. وممن أرسلهم الإسكندر جواسيس لاكتشاف الممرات البحرية القائد البحري اليوناني أرخياس، فبلغ جزيرة سماها الفيلسوف أريان تيلوس، وهي البحرين، ولم يتجاوزها.
ثم أرسل قائدا بحريا آخر اسمه أندروستينيس، وقد وصل مكانا أبعد لم يصل إليه القائد الأول. وأخيرا أرسل الإسكندر قائدا بحريا اسمه هيرو. ركزوا جيدا يا أصدقاء على هذا الاسم، فقد سمى الإسكندر مدينة مصرية باسم هذا القائد فيما بعد. وصل القائد البحري هيرو إلى مكان لم يصل إليه القائدين المذكورين سابقا، وقد كلف الإسكندر القائد البحري بأن يطوف حول بحار جزيرة العرب بداية من الخليج حتى يصل إلى ما يسمى الآن خليج السويس. نجح هذا القائد في عمليته الاستطلاعية البحرية حول جزيرة العرب ليعود إلى الإسكندر بما حصل عليه من معلومات أثناء رحلته البحرية حول جزيرة العرب. ومن خلال المعلومات البحرية الصحيحة التي جاء بها القائد هيرو، عرف الإسكندر المقدوني أنه لن يستطيع أن يحتل أرض حمير ولا بحارها الاستراتيجية، وأنه إذا جازف وأقدم على هذا الأمر فقد تكون نهاية الإمبراطورية المقدونية التي سيطرت على معظم الأراضي والبحار في سطح هذا الكوكب. أما القائد البحري هيرو فلأنه جاء بمعلومات صحيحة لسيده الإسكندر، قام الإسكندر بتسمية إحدى أهم المدن المصرية باسمه، وهي المدينة التي تربط البحر الأحمر بالبحر الأبيض المتوسط. سماها الإسكندر هيروبوليس، أي مدينة هيرو، تكريما لهذا القائد، والتي سماها الرومان بعد ذلك القلسم. ومن منطلق هذا الاسم الروماني جاءت تسمية البحر الأحمر قديما ببحر القلسم، وهي ما تسمى الآن مدينة السويس. وبعد عام كامل من الاستطلاعات البرية والبحرية لاحتلال أرض حمير وبحارها والحسابات الدقيقة والخطط العسكرية التي رسمها الإسكندر الكبير، أدرك الإسكندر أن مشروعه البحري الكبير في ربط الشرق والغرب فشل في أرض حمير وبحارها. وفي العام 323 قبل الميلاد يصاب الإسكندر باضطراب عصبي حاد أدى إلى الشلل والموت السريع والمفاجئ. لينتهي بعد ذلك حكم الإسكندر المقدوني، وتتمزق بعد ذلك الإمبراطورية المقدونية وتتقسم وتؤول تدريجيا إلى الزوال. وقد ذكر البعض أيضا أن مرضه هذا كان نتيجة حزنه الشديد لموت رفيق دربه في كل غزواته وصديق طفولته هيفاستيان. وامتنع الإسكندر عن الطعام والشراب لعدة أيام، وأمر بحداد تام في كل إمبراطوريته. وفي الختام أتوجه بجزيل الشكر والتقدير لكل من وصل معي إلى نهاية الحلقة وأعجب بالفيديو واشترك معي في القناة. دمتم سالمين، إلى اللقاء.